السلام عليكم. ال restaurant باهيه، هنا كاينه الباهيه، ما عرفت تاع الثقافة المغربيه، وهنا كاين restaurant باهيه. شوفوا معايا بزاف هذا ال restaurant، شوفوا معايا الثقافة المغربيه. شوفوا شوفوا معايا، شوفوا معايا الثقافة المغربية مرسومه في لوحة تشكيليه، تشكيليه. شوفوا معايا شوفوا معايا شحال يعني طلعت ولا كيلو. شوفوا معايا الحرارة، شوفوا معايا الصناع المغاربة ديالنا اش كيصوبوا لنا، نحتفظوا على هادشي ونديكور نزينو به، نديكورو به، نزينو به. لا للتدخين وضرب الصحة، الله يعفو على المبري. شوفوا معايا تجلج أي حاجة نقولها لكم، جلج جلج. شوف الثقافة المغربية النحاس، شوفها لينا لهذا عجبني هذا ال restaurant. الصورة تاع سيدنا الله يخليك ويبارك لنا محمد حسن صحة الله ورعاه الله يعينو. شوفوا معايا، شوفوا معايا ال restaurant، le restaurant ما نقدرش نخرج، كاينين il faut pas filmer les gens. Je suis de Nigeria, il faut pas filmer les gens. Si les... J'ai pas le droit. Je respecte, je respecte. شفتوا معايا ال restaurant كي داير. Merci beaucoup، مرحبا بكم في مطعم الباهية، مرحبا ألف مرحبا، تحياتي لكم من مراكش، مطعم الباهية quelques mètres على جنب، مرحبا بالجميع. ميرسي. منصحش به la terrasse، فيه les cafés، تاخذوا les cafés في la terrasse، كاين تحت le restaurant، ما يمكنش تخرب هاد الكافي، ما يمكنش تمشي منه، غتبقى فيه toute la journée وانت عايش واحد العالم الثقافة المغربية والحضارة المغربية والموسيقى المغربية والطبخ المغربي، يعني كلشي مغربي 100%. شي حاجة نفتخروا بها، نفتخروا بلادكم، نفتخروا بالطبخ المغربي، نفتخروا بالحضارة المغربية، بالثقافة المغربية، نفتخروا بملكنا، الله يخليه لنا، الله يحفظه لنا، والله يخلي بلادنا ديما في امن وامان. تحياتي لكم. Hein, ça se voit pas que je suis marocaine؟ Ça se voit pas que je suis marocaine؟ Non. Ça se voit؟ Tu es très belle. Je suis très belle, merci beaucoup. Les Marocaines, ils sont pas très belles, hein؟ Non, elle est très belle. Les plus belles dans le monde, c'est les Marocaines. Oui. Hein؟ Les plus belles femmes dans le monde, c'est les Marocaines. Oui. Il y a ici, Bahia, Bahia. Ici, le restaurant. Hein, le restaurant. الطريق نيشان tout droit الجامع الفنا، هنا الباهية، تمشي هنا الباهية، هاد البلاصة دورها الباهية. Restaurant, la cuisine marocaine et internationale. Très bon, très très bon restaurant. Ici à Marrakech, quelques mètres de le Bahia. Je n'ai pas encore visité le Bahia. La culture marocaine, الحضارة المغربية التي نفتخر بها، والطبخ المغربي طبعا الذي هو مجالي الذي درست وتعمقت فيه وبحثت فيه لمدة 16 سنة كمحترفة. اليوم جيت نصور لكم هاد ال restaurant المغربي اسمه الباهية، كله ما شاء الله حضارة وكله ثقافة. شوفوا les drapeaux de toutes، pas toutes، de quelques nationalités، les drapeaux العالم المغربي في المقدمة. شي حاجة يا سلام، شي حاجة top de top. النقش المغربي حتى هو راه لا يعلى عليه، النقش على القبص ما شاء الله عليها كنفتخر بلادي، كلشي فيها زوين. شوفوا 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 غير هاد la table راه ورثتها على جدي الله يرحمه، خلاها لينا بحال هادي. غير هاد les tables، هاد الصنادق خلاتهم جده مات الوالد، يعني حنا شي des choses خصنا نفتخروا بيهم. شوفوا معايا هاد ال restaurant، شوفوا معايا ال restaurant كي داير، شوفوا ما شاء الله تبارك الله، très bon restaurant. ما نقدرش نصور الناس، ما نقدرش ندخل، mais بان لكم ولا ما نزيد نصور الخصوصيات، احترم. شوفوا العماريه المغربية، كلشي كلشي مغربي، كلشي الخميسه، كلشي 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 كيبان لك المغرب محطوط لوحة فنية مرسومه. يا سلام عليك يا بلادي، ويا سلام عليك يا ثقافة بلادي، ويا سلام عليك يا الطبخ المغربي اللي هو ماذا؟ الطبخ المغربي رقم 1 عربيا، ورقم 1 إفريقيا، ورقم 2 عالميا بعد الطبخ الفرنسي. تحياتي لكم. Enchanté. Enchanté, monsieur. Rashida. Merci, monsieur. Yes. Beautiful woman on YouTube. So working in the restaurant in Bahia Simi. One love and to everybody. Rashida. Merci, monsieur. Merci beaucoup. Welcome. D'après les circonstances étranges, que tu m'as toujours fait galérer. Au fait, tu n'es pas prêt de me donner. السلام عليكم. اليوم قلت نتغدى ب les sardines، السردين السردين نون مع الخضرة. القهوة اليوم باقي ما شربتهاش، نشرب القهوة هو الأول ونتغدى غداء المتواضع طبعا في نفس المطعم. تحياتي لكم من مراكش. La cuisine marocaine, c'est un grand monde. ان شاء الله غتكتشفوا معايا كل ما هو جديد في الطبخ المغربي والطبخ المغربي العالمي، رقم 2 عالميا ورقم 1 عربيا وافريقيا، مجال الذي درست وتفوقت فيه، اخذت دبلومي الحمد لله بامتياز، اعلى معدل في المدرسة كلها. وأحب الطبخ، أهم حاجة أنك تحب الطبخ في أي مجال، إذا حبيتي غتعطي فيه وتبحث فيه وتقرا فيه، تقرا فيه 24/24، تبحث وتقرا وتكون كتبغي المجال وتعطي من قلبك وتطيب، دير la cuisine بكل، دير la cuisine وانت مرتاح في دماغك وانت داير la musique، يعني دير هذه أهم نقطة، طيب وانت داير الموسيقى وانت مرتاح في دماغك باش تعطي فيه مزيان، باش كل حاجة تعطيها وقتها، تشرمل مزيان، تقلي مزيان، دير les épices مزيان. هذا هو الطبخ عالمي. مرحبا بكم في عالمي، ومرحبا بكم في قنواتي، خصوصا في شت بانه عندي بزاف في الفيسبوك، عندي بزاف في تيك توك، في الانستغرام، باقي هناك نقص في اليوتيوب. مرحبا بكم في قناة اليوتيوب، اكتشفوا معايا بلادي المغرب وثقافة بلادي وطبخ المغربي، طبخ بلادي. تحياتي.